I think to myself, what a wonderful world. الكهرباء. Guys، بحب اقول انه انا بقصر موسى لحالي بلا كهرباء، خوف كثير عتمة، مضوية ضوء ال cellular ليكو، وقاعدة بين بوبيات، يعني فيلم رعب. ما عم بفهم لحالي. منيح هون في شوية ضوء، كان في زلمة حدي بس اختفى. And I'm scared شوي. واحد الله نيكو وين راح؟ بطلع من هون؟ أنا تخيلوا اطلع بهيك شي. يا مامي I'm scared. عم باخد الطريق اللي جيت منه. ركض ركض guys، تخيلوا هذا ضوء cellular شو okay، دوروا كل شي. Okay okay، دخيلكن دخيلكن. عشت دقيقتين من الرعب يعني. الدخولية 40,000 للبنانية. على حظي انقطعت الكهرباء جوا بس رجع مشي الحال. و حلو القصر كله كأنه متحف، مش انه فيه شيء، بس انه كله هيك مزخرف. حلو، حبيت. و بس.